للخير شو رايك؟ يلا عدي، نحن ما بنقدر نعاندك مهما أعلنا التحدي، ما في غير نبحر معاك من صبرنا نشيل وندي، بس قريت نسمة رياحك لشاطي الحق تودي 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 تودي. سيبوا التاني وتدور ميتين وهذا السراب الحقيقة وفيه نتبحر ميتين صوت يكون عالي تقيف في الدارة تتبشر ميتين نغمة الحنين يتقال نعزف له أحلى وتر. لكن لم تمام جنابك. عملوا انصراف. المسؤولين من نقاط التفتيش حركوا عليها، وناس الحراسات يمشوا الحراسات، مفهوم؟ طابور انصراف. سلمان، مالك يا سلمان؟ تعبان، تعبان شوية، تعبان تعبان. تعوقت؟ ده كويس كويس، لكن الزول ده داير مننا شنو؟ داير مننا شنو؟ الزول ده بس انا لو كنت ذهبت. صفا، انتباه، صفا، انتباه. ده شنو ده؟ ده شنو ده؟ ده شنو ده؟ ده شنو ده؟ وين الاشتراك بتاعك؟ مخزن. ليه في المخزن؟ راحة. راحة؟ تاني ما اشوفك هنا بالشكل ده، مفهوم؟ مفهوم. لازم العسكري يكون منضبط، مفهوم؟ مفهوم. مرحب، جاي من وين؟ ابو دليك؟ تعال معي. واقف. الرضية مشت وين؟ رضية ركبت الحمار ومرقت. طبعا مشت ليهم. والله الولد ده ما سقط حجرنا، اصله ما يجينا منه خير. مرقت 200. مرقت جبال من الدون. بيرجع ايش الميدان. تمام يا فندم. وصل لي هنا اشاره بتقول انه مسجونين سلمان عبد الله دكين الضوء لازم يسافر ابو دليب عشان المحاكمه بتاعنا هيكون هناك. محاكمة في شنو سعادتك؟ لا دي قضيه ثانيه. بكشاويش. تمام يا فندم. هم باقي لهم مده هنا في السجن ده؟ بالنسبة لسليمان عبد الله باقي له شهرين، لكن دكين الضوء باقي له شهر ونص. خلاص بلغ مساجين اي واحد هجاني يوصلهم ابو دليك. بلغ مركز ابو دليك. تمام يا فندم. رضيع ازيك؟ مرحب حبابك. مرحبا، كيف حالك؟ بخير الله يسلمك. حياه ذاته انا ما عرفت اسوي معاه شيء. هو ماله مسخن معاك يا بشاويش حميده ده؟ والله كرهنا الشغل ذاته. هو مره ملكيه ومره عسكريه. والله يسمع كسي عملك ابو الزمن. لكن عنده حياه قاعد تعمل راسه. شافكنا المامور قال، المامور سوى، المامور ده شنو ده؟ ومشكلته معاك شنو؟ قال لي بكره احتفال المدرسه الشماليه وحيشرف المامور. ايوه. نسوي لكم كركول شرف. قلت له ده احتفال شعبي ساكت والمامور ضيف شرف، نسوي له تشريف والبروج. كلام قال لي لا، نفذ الاوامر وانطلاق. قصة عجيبة خلاص. اها والمامور رايه شنو؟ ما قلت له نمشي شاور المامور، قال لي لا، نفذ الاوامر انطلاق. والله العظيم ما عرفت اقول معه شنو. اخوي ده انا ما بيهمني، اللي بيهمني انك تعزمني قهوة. الله، امبارح مين قاعد مكانها؟ ها؟ هيا هاي قهوتك اللي بالتمر دي؟ هيا هاي. هي حاجتك سوتها لنا مرتك بالملح وقالت بسكر بغيت. الله يجازيك يا حمد. والله لا هسه طعامها في خش. ماشي حمد. الله يلعن حمد يوم حمد. فندم اجمع. حمد. نعم يا فندم. اسمع يا حمد، نحن جاتنا برقية مستعجلة من مكتب ابو دليل من المركز، قالوا فوقها انه لازم نرحل لهم مسجونين سلمان عبد الله ودكين الضوء في شان عندهم محكمة هناك. اها بعد البرقية دي وصلت ناداني المامور واجتمعنا سوا، اخذنا ودينا في الكلام. بعد ما خلصنا اجتماعنا وكملنا الشاهي اللي قدامنا قلت له لا، قال لي شرف، قلت له yes، الا الحكايه دي صعبه بالحيل. قلت له no، المحكمه دي لازم تتاجل، نحن نعمل اشاره لمكتب ابو دليق ياجلوا المحاكمه دي في شان نحن عندنا هنا نقص في القوه. قام قال لي كلام كده غيرت رايي، قلت اخير المساجين ديل يمشوا. اها فكرت وغدرت واخترتك انت. قلت له اللمباشي حمد ده ضرس طلقته تجيب الحمامه طايره، انا مربيه ومدربه ومعلمه، دايرك تستعد وتتجهز والسوق دكين الضوء وسليمان عبد الله باكر دوش وتقبل على ابو دليق. ثقتي فيك كبيره وانا معلمك حاجات كثيره. اصله بيني وبينك المامور ده انا معلمه النيشان. حمد استعد، صباح فجر تقوم ابو دليق. تمام يا فندم. انصراف. يا خضرة خضرة. هاي. نقومك يا خضرة، المرة بطنها موجعاها، اجري. بكرية ولا والدة؟ بكرية. باكر ان شاء الله ماشي على ابو المامورية. المامورية حودي المساجين دي اللي ابو دلق واخد لي يومين ثلاثة وبجي صار. الله ربنا يوصلك بالسلامة. ان شاء الله. بدك حاجة يا ابي؟ نعم. اها. المرة ما خلاص قربت؟ والله قربت، لكن امبارح تعبت شديد، الساعة اخذت اذن وانت ماشي البيت. يا زول. والله. هذا ما هي حالة الوضوء، لا تشيل همها. تفضل افتح الباب. سلمان عبد الله. نعم. دكين الضوء. نعم. استعدوا، صباح باكر فجر هتمشوا ابو دليك. ابو دليك؟ اي ابو دليك، مالك مهجوم كدي؟ سويت شنو هناك؟ انا في بهيمة وطلعت مرضانة، الا دكين ما عارف يسوي شنو. لكن ما يفوت البهايم وين؟ استعدوا فجر هتمشوا ابو دليك، محكمة راجعكم. دكين زيارة. عذبتك معايا يا رضية. الزول كما لقى اخوه في الحارة يلقاه وين؟ مشوار يا رضية طويل للمركز. بدروبك شنو هناك تاني؟ في شنو؟ يا ابو دليك. القالك منو؟ اللمباشا. سويت شنو تاني يا دكينة اخوي؟ موضوع بسيط. وبتقعد كتير هناك؟ ما معروف. يعني يسجنوك في البكان البعيد ده؟ لا لا، حيتحروا معي هناك ويرجعوني تاني هنا. الله يجيبك بالسلامة. الله يسلمك يا رضي. زيارة انتهت. دكينة أخوي، بتهجس 200 في الدنيا دي يا دكين. وبعدين يا حاج أبي، المرة في حالة وضوء والديون كترت، محل ما تقبل ما قفل عليك. زول تقيف قدامه ساكت ما في. سترك يا رب، سترك يا رب، سترك يا رب، سترك. من غلام جاهلا يفينا جربوجا لكن مبدور جزاء حلال الحاملة من غلام جاهلا يبرينا جربوجا لكن مبدور جزاء حلال الحاملة من غلام جاهلا جبريل جربوجا لكن مبدور جزاء يا حلال الحاملة من غلام جاهلا جبريل ناجر بوجا حلاك مبدور جزاء يا حلال الحاملة من غلام جاهلا جبريل ناجر بوجا حلاك مبدور جزاء يا حلال الحاملة من غلام جاهلا جبريل ناجر بوجا حلاك المبدور جزاء يا حلال الحامل. كنت وين يا مقصوص الطالب؟ ما تنضمي، اتكلم معاك. كنت عند السجمان مثلي، مو كدي؟ اي مشيت. والله كان كدي درت الكتيف والزيانه. ده كله فيش مشيت لي اخوي. اخوك بس سنين اللي ياخده وياخدك معاه. بدورنا نهمله يابا، فيشان يقولوا هملوا جناهم. سواها بايده، ما في زول انجبل. يا انا اهله والضفر ما بيمرق من اللحم. مرق من ايدي، سواني في خشم الناس، قلل قيمتي عندهم. انا عندي وش؟ انا تاني عندي وش انضم ولا قابل لي زول؟ ان خليناه يا هنا الماشيين يقولوا هملوا جناهم. جناهم من عامل لهم حساب ما كانت دي عمايله. شده والزول يابا. دكين اللي كان هدي ورضي. بتترى يابا وقته كان منا الليد للخشب، ودكين اللي كان بيترسل للقريب والجار، وانا اللي كان بيشيلني فوق ظهره ويجري بي الفريق كله من غير ما يفتي. بعد ما ماتت المرحومة مني ما كان عندي زولا غيره، كان أمي وكان أختي وكان أخوي. وأنا قصرت في حقي كان رضيع؟ لا لا ما قصرت يابا، ما يكسر أنا أيام. أنت رعيتنا وأنت طويتنا تحت جناحك وكبرتنا. إلا أنا كان قصدي أقول إنت كنت مشغول في درب المعايش، وأنا كنت صغيرة وبدور الرعاية، ما كان في زول غير ذكي وما بنسى فضله عليه. وجا دوري في شان أقيف معاه ولا يمرق من محنته اللي هو فيها. الدور يتخال في كلامي عشان يقولوا الضوء ولاده مرقوا من نيده وغلبوه؟ لا لا حاشاك يابا. سامحين بتسمعي كلامي؟ ما تمشي له تاني، خليه لا من يمرق. أنا بدوره يتأدب، يحس بغضبنا ليه. يمكن ينفع فيه، وبعدين كلها شهر ولا اقل ويمرق. في نصيبة تاني يابا. عمل شنو تاني؟ لكن بكرة حيرحلوه محكمة أبو دليل، وما معروف اللي يبقى له فيها شنو. كده يقولي ما نفع. بتمشي تزوره يابا؟ انا حلب بالله ان عفن ورقد في السجن ما امشي له. لا لا يابا. النوية تلوي حنكك، والله والله يومك تقطع خشم الباب ده وتمرقي لا برا الا كتفك. للبيت حجابي. اهلا اهلا وسهلا، كيف حالكم؟ انا حجابي. اوه بتجاوزش حميده. ازيك؟ كيف حالك؟ ازيك؟ طيب ان شاء الله كويس. الله يحفظك، الله يبارك فيك، الله يسلمك. مبروك الحجاني الصغير. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. السلام عليكم. مبروك. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. حجابي الف مبروك يا اخي. حجاني تمام ان شاء الله. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، الله يربي الجميع. تفضلوا. الحمد لله. الله يبارك فيكم. تفضلوا. مبروك يا اخي. الله يبارك فيك. الله يسلمك. كيف حالك؟ الله يبارك فيك. ان شاء الله كويسين. الله يا حميد. تفضلوا. تسلم الله يسلمك يا اخي. ما شاء الله. بسم الله بسم الله. نزيكم شوية. تفضل تفضل. حجابي حجابي الجمر اللي بزحلق الواطيها. حجابي ده راي الذكر. يا سلام يا اخي. تقال ترقيته لين باشا دي جات ساكن. حجابي ده ساكن لنا حنباتها 3 يوم، 3 يوم الجمل ده ها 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 ما نزل من ظهر الجمل. شفت كيف؟ يعني لحقن عووا فوقن 2. شوف الفراسة دي، كان قدامه بيقتلن اللي عوق 2 وقبض 2 ربطهم جابهم بالسعيه معاهم طوال يترقى امباشي. ان شاء الله. ايوه شدوا حيلكم ان شاء الله. ها شدوا حيلكم. ايوه انا ما أيوة. حجينا في الترقية المامور قال no، قلت له شرب يترقى طوال سمع كلامي ورقوه. ده المامور ده ولا الفات؟ المامور القبال ده. ايوه القبال ده انا ما علمته النيشان، يعني ده ما ده علمت انت النيشان. انا ما بعرف النيشان. ايوه علمته النيشان. تفضلوا. يا سلام. تسلم يعني تسلم. تفضل. ان شاء الله. يا سلام. شيل شيل شيل. خلاص الحمد لله. والله شيل. ما شاء الله. كتر خيرك. شيل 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 شيل. شايش حميده. حياوي ذكرتنا زمن. تذكر الولده الاولانية ساعتك جبت الخروف، خروف الدعول. والله يا جماعة حجابي ده جاب لنا خروف فوق الولد الاولاني، بس قالوا الوليه تعبانة ما تعبانة، جرينا من المركز مشينا البيت. بس قولت الحمد لله على السلامة. حجابي وقف الكبش قدام البيت، كبش دعول له قرينات اتذكروه. 4 مستجدين ما قدروا يخطوه فوق الواقع. جروا فوق السكين كده ابدا، الا صدوها السوق صننوها جابوها ثاني. هي دحين هسه انت جبت له شنو؟ ان شاء الله يتربى في عزك يا حجاب يا اخوي. ده لو فضل عز يتربى فيه. زول قولها لطيف، الدنيا بخيرها. استغفر الله العظيم. احمد ربك. وين فضل ما شايفه جاي معاكم؟ فضل بيحاول يسوي اشارة لمركز ابو دليك. نعم. يعني احنا حاولنا نتصل بمركز ابو دليك ابد يجي معانا كله. انا قلت للمامور اسوي لي ماموريه صغيرة واقوم بروحي امشي اقابل ناس ابو دليك ديل وروني حكاية المساجين الجايين. المامور قال لي no، قلت له شرب no شرب no شرب، ما فكاوا مني الا ناس ابو دليك ذاتهم اتصلوا قلنا خلاص يعني بعد ده الخط بيفتح. انا خليت فضل ويحاول فوق ثاني عشان يدونا الاشارة. والله ما شاء الله. هسه انا بقوم امشي عشان حكاية الاشارة دي مهمة ومستعجله خالص. كتر خيرك. تفضل. والله ما ودعتك الله ما قصرت. عليكم ورحمة الله. حمد. بشاويش. ما شاء الله. الله يبارك يا فيك. حمد. ان شاء الله كويس. ما شاء الله. كيف حالك؟ كيفك؟ الحمد لله. الحمد لله. السلام عليكم. الحاجابي الف مبروك يا اخوي، الف مبروك. والله عجبنا لك، والله فرحنا فرح شديد يا الحاجابي، الف مبروك. الله يبارك فيك. كيف حالكم؟ شوف يا حمد. ايوه. انا مشيت ابدو لك حياوي يكلمك بالحاصل. لا كويس. مستعد للسفر باكر؟ ايوه مستعد. تب عافية عليك. سلام يا رجاله. عليكم السلام ورحمة الله. الله يبارك فيك. وعليكم السلام. مبروك يا حاج، مبروك. الله يبارك فيك يا حمد. قال شنو زول؟ والله يا قصة تعال اقول لك، تعال احكي لك كلها. مالك هالحاجة؟ أنا قلت هسه أجي ألقاك بتدور تطير من الفرحة. مالك متضايق يا أخوي؟ من اللي علي يا حمد. نعل ما في عوج. ناظر لي نظر إني ولد البحتور وسع حق الجدادة مع عني. تفرج يا أخوي، تفرج. من وين يا حمد؟ استغفر الله العظيم يا أخوي، استغفر الله، ربك كريم. استغفر الله العظيم، استغفر الله. من الصباح أضرب أخماس في أسداس ما لاقي لها حل. يا ريت يا أخوي كان عندي شيء كنت بساعدك، إلا الحال من بعضه. المشكلة الزملاء كلهم حالهم يغنى عن السؤال. انت الحجابي اخوي ما تقوم المامورية دي بدالي. اي والله قوم عزول، تلقى لك قرشين ثلاثة تحير روحك من الزنقة دي. يا حمد انت محتاج للسفرية دي اكتر مني يا اخي. يا اخوي ظروفك عاجلة، الماموريات ما وقف، خير في غير. لكن التعليمات ما طلعت تتغير. نروح للبيجاوي نكلمه نشوف رايه شنو. في الباقي لك بيحصلها؟ يا اخوي نجرب، ما بنخسر شيء، لا نضيع زمن ساكت. قوماك عليه نمشي له. الو ايوه معاك يا ابو دليك. ايوه معاك، دقيقة واحدة. ايوه خلاص خلاص الاشارة وصلت. ايوه وصلت وصلت. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. العمدة في الفريق فيه؟ أبدا العمدة ده دقش الخلا مشى على عزا. إن شاء الله خير. لا خير بمشي وجهه. إن شاء الله ما في عوجة. لا ما في عوجة، بس في مساجين جايبينهم من مركز شندي عندنا هنا في بودليك، محكمتهم بكرة. بدوروا أي يحضر المحكمة. مساجين؟ مساجين من شندي ديل منين ديل؟ واحد سليمان والثاني اسمه دكين الضوء. ها يا جماعة وضحتكم والله. الله يبارك فيك. الحسين، الحسين، الحسين. هو يا زيدان، مالك؟ أكيد مالك يا مصيوب؟ نفسك قايم، شعرك حلقك، نعم ما في عوجه. دكين يا الحسين، جايبينه من شندي، من سجن شندي تبدي لك عنده محكمة. جبت الكلام ده من وين يا مصيوب؟ جانا عسكري نبدو لك وقال داير العمدة بشهادة. امشي امشي. الشمخ وخد بلد الليالي الحراء، والبراق برق من نجاب القراء. شوف عين الصقر، شوف عين الصقر بجناحه كفت الفرة تلقاهم خدود، الليلة مرقت برا. تعرف ليه شهيد الرقاد والفرا، فلاخ المصب وبتبين تتورع، بحيا بمحل من الصعيد من جر شاح ظل الكريم، ما تلقى فيه مضر. عشان حبابك الحسين، وين ابكف؟ ابكف مرق على جبل غادي. اركب سوق يا زول، اركب انا اركب فيش نازل. دكين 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 مرحليني من شندي باكر وجايب ودليك. راجلك زمن يا دكين، ويومك الليله تم. دكين لمتن قمرنا يتم في بعد تاني بتدور ميتين وهجا السراب اسبح حقيقة وفيه نتبحر، ميتين صوتك يكون عالي أجيب في الدارة تتبشر، ميتين.